مرحبا، كيفكم يا احلى عالم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. بس قبل ما نبلش بهذا الفيديو لازم اقول لكم شغله، ان شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم، وكل عام وانتم بالف خير. ان شاء الله يكون هذا الشهر شهر إطاعة علينا وعليكم بإذن الله. بتمنى نعمل شي بهذا رمضان مشان آخرتنا. حبيت نبلش بهذا الحكي كبداية السلسلة يلي رح تنزل إن شاء الله برمضان، أتمنى تكون لطيفة وظريفة. وبس خلونا هلأ نبلش بالفيديو. يا الله، ليش هيك أنا كتير جوعان؟ لسه بكير لسه. يا الله أمي جوعان يا عمي عطشان، قد ايه بقيان لسه؟ لك أمي، ولك شبك شبك حاجة تنق. يا الله يا عمي مدري جوعان مدري عطشان، ما بعرف شو بني. قد ايه بقيان؟ بقيان 7 ساعات لقد ايه؟ الله أكبر، الله. ولك قديش بقيان؟ قد ايه بقيان؟ رح يجي طول لي قد ايه؟ طول لي والله لا، والله لا. ماشي ماشي.